بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول حاجة عايزة أتكلم معاكم فيها موضوع تقديم محتوى الأطفال، هل هكمل فيه ولا لأ؟ لأن في ناس سألتني. إن شاء الله هكمل في المحتوى ده لأن أنا بحب المحتوى ده جدا وبحب الأطفال جدا. تاني حاجة عايزة أقول لكم إن أنا مش بتكلم في الدين بدون وجه حق. أنا خريجة كلية الدراسات الإسلامية والعربية، يعني أنا خريجة تعليم أزهري من البداية ودرس فقه وشريعة ومواد شرعية كاملة. علشان ما اطولش عليكم طبعا هدخل في الموضوع. اول حاجة هنتكلم عنها مقولة ان في حد بيقول ابغض الحلال عند الله الطلاق. ربنا احل الطلاق وشرعه، فمش ممكن يكرهه. كلمة ابغض يعني ربنا بيكرهها، يعني اكره حاجة عند ربنا هي الطلاق. يعني ايه؟ يعني ربنا هيخلق حلال ويكرهه؟ طب احله ليه؟ وطالما هو فيه افادة للناس ومش هيوقع ضرر، لان في بعض الاحيان بتبقى في حالات طلاق بتبقى فيها افاده اكتر من ان هي بتفضل الحياه الزوجيه مستمره. يبقى معنى كده ان الحديث ده ما ينفعش ان احنا نقوله لاي حد، علشان ونقول ان الرسول قال عليه صلى الله عليه وسلم. يعني ده اسمه افتراء، حرام ان حتى الكلام ده يخرج من لسانه. مفيش حاجه اسمها ابغض الحلال عند الله. ربنا الخلق الحلال، يبقى اذا مش ممكن هيكره الحلال. الموضوع التاني اللي هي ان البنات والامهات اللي بتسيب البنات الصغيرة 9 و10 و11 سنة يروحوا يصلوا في الجامع بالبنطلون ملبوس عليه بلوزة قصيرة. انا عايزة اقولك على حاجة، كل شيء بالتعود. عودي بنتك تصلي قدام ربنا بلبس واسع، حتى لو البنطلون واسع ومش مبين حاجة. ده شيء طبيعي عند الركوع او السجود. من الطبيعي جدا ان الجسم هيبقى متفسر. ده هما 5 دقايق البنت بتقف قدام ربنا، 5 دقايق. لو انت عايزة بنتك تبقى شكلها حلو وخارجة بلبس كويس، انا مش هتكلم على موضوع البنطلون لان دي حاجة ما تخصنيش ان انا اتكلم فيها، لكن هتكلم على، يعني انت عايزة بنتك تبقى شكلها حلو في الشارع، خليها تاخد معاها في الشنطة او في كيس صغير لو هي صغيرة اسدال الصلاة معاها، علشان وهي رايحة تصلي بيه تبقى تصلي بيه. كل بيت فيه دلوقتي اسدال واتنين. ما ينفعش تصلي بهدوم البيت اللي هي عبارة عن بنطلون وبلوزة. يبقى معنى كده، ليه انا بقول كده؟ ليه؟ لان يعني ان انا شفته ان الناس بتقول الدين يسر، الدين يسر. هو ايه الصعب في يعني ايه العسر في ان انا بقولك البسي هدوم واسعة وانت بتصلي؟ بس انا ما قلتش اي حاجة تانية. كل اللي أنا بطلبه منك البسي هدوم للصلاة واسعة، بحيث لا عند السجود ولا عند الركوع جسمك يبقى متحدد، لانك واقفة قدام ربنا لازم تكوني محترمة نفسك. وانت واقفة قدام ربنا البسي زي ما يعجبك. انا مش هقدر اتكلم في موضوع اللبس، وطبعا كل حاجة معروفة. طيب البنات الكبار، يا جماعة حرام عليكم والله. يعني انتي تبقي ملتزمة ومحترمة وبتحافظي على صلاتك، بس انتي خارجة مع اصحابك، خدي في شنطتك، شنطة ايدك، خدي اسدال الصلاة بتاعك. احنا دلوقتي عارفين ان الشنط اللي احنا بنلبسها في ايدينا بنمسكها بتبقى كبيرة. اسدال الصلاة مش هيلحق ياخد اي حجم معاكي في الشنطة. احنا كده كده بنبقى عايزين الشنطة تبقى منفوخة. فيبقى معنى كده ان انتي لو خدتي اسدال الصلاه معاكي في الشنطه، علشان لو الاذان ادن عليكي وانتي بره في الجامع ودخلتوا الجامع يلا يا بنات ندخل نصلي، يبقى معنى كده ان انتي هتبقي جاهزه للوقوف قدام ربنا. هو ده الموضوع التاني اللي انا كنت حابه ان انا اتكلم فيه، لاني شفت قدامي كذا حاله في موضوع الصلاه قدام ربنا بالبنطلون. والاجابه كانت بتقول الدين يسر، والاجابه كانت بتقول اصل معيش اسدال الصلاه ومش عايزه الفرض يضيع. طبعا من عمل منكم السوء بجهالة يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي قلتلك وانتي دلوقتي سمعتيني وبقيتي عارفة. يعني لو عملتي الحاجة بعد ما عرفتي من حد
ان هي غلط وحرام، يبقى معنى كده ما تقوليش ان الله غفور رحيم انا هبقى توب بعد كده. لا طبعا، ربنا مش تحت امر حد. يا رب اكون عرفت اوصل المعلومة بالشكل المطلوب. صوت المرأة عورة. هل صوت المرأة عورة ولا هو اصلا ده حديث؟ يا جماعة دي مقولة مش حديث. صوت المرأة ليس بعورة، عادي. طب الآية، القرآن بيقول ولا تخضعن بالقول. طيب تعالوا بقى نشوف الآية بتقول ايه علشان نقدر نفهم الكلام قبل ما نقوله، علشان حرام علينا يبقى مش حديث وبرضه نفتري على الرسول. طيب، يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. طيب يعني معنى كده أول حاجة هتقولي لي الكلام لنساء النبي مش احنا، لا الكلام لنا كلنا، كلام لنساء النبي وكل نساء المسلمين. طيب معنى كده ايه؟ هو بيقولك ولا تخضعن بالقول، يعني ايه الكلمة دي؟ يعني ما تتدلعيش وانت بتتكلمي، اتكلمي على طبيعتك وهو مش هيبقى عورة ولا حاجة. وارجو من كل السادة اللي بيقولوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت المرأة عورة، صوت المرأة ومش عورة. يلي بتقول الرسول قال، الرسول عليه الصلاة والسلام ما قالش ان صوتنا عورة. طالما بنتكلم على طبيعتنا وصوتنا ما فيهوش اي ليونة يبقى معنى كده ان هو مش عورة. الصحابيات كانوا بيسألوا الرسول صلى الله عليه وسلم عن امور الدين في وجود الصحابة. الرسول ما وبخش اي حد، الرسول عليه الصلاة والسلام ما وبخش اي حد، ما قالهاش لا ما تتكلميش لان في رجالة موجودين. كان بيسيبها تسأل وهم قاعدين عادي وهم موجودين، ما قالهاش كده غلط، ما قالهاش ما تتكلميش. كان ممكن يقول لها لا ما تتكلميش معايا، عندك السيدة عائشة روحي اتكلمي معاها لان صوت المرأة عورة، انا ما اقدرش ان انا اقف قدامك وتسأليني. ساعتها الصحابيات كانوا هيسألوا السيدة عائشة، ولو كانت السيدة عائشة ما كانتش عارفة كانت يعني هتسأل الرسول وتبلغهم. لكن هو فين صوت المرأة اللي عورة بقى ده؟ ما كان بيسيبها تسأل ومفيش اي مشكلة. كانوا بيداووا الجرحى في الغزوات، فين صوت المرأة عورة؟ الخنساء كانت بتقول أشعار وكل الناس كانت بتسمعها، ناس كتيرة، وبرضه ما كانش عورة. يبقى اللي بيقول صوت المرأة عورة، أرجو منك قبل ما تتكلم باسم الدين لازم تبقى عارف إن حرام عليك لأن ده افتراء. للمرة التانية أتمنى يكون كلامي واضح ومفهوم، واتمنى ان اسلوبي يكون كويس ومحدش يعني يستغرب من الاسلوب بتاعي، لان انا عايزه اتكلم معاكم بوضوح. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.